با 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 هاي السلام عليكم، كيف حالكم؟ أنا ليلى، أنا من فيتنام وأتحدث لغة عربية فصحى. لقد وجدت من التعليقات تحت فيديوهاتي هناك الكثير من الناس طلبوا مني أن أقوم بالعمل فيديوهات لتعليم اللغة الفيتنامية، فكنت سعيدة جدا لأنني لم أتوقع أن هناك شخص العربي يهتم بتعلم اللغة الفيتنامية. فلذلك اليوم في هذا الفيديو سأقدم بعض المعلومات حول اللغة الفيتنامية، فسأقارنها قليلا بلغة عربية. هيا نبدأ. في فيتنام هناك 45 مجموعة عرقية، فحقيقة اللغة الفيتنامية هي اللغة الرسمية لأكبر مجموعة عرقية في فيتنام، فهي مجموعة كينغ. تمثل هذه المجموعة حوالي 86% من سكان الفيتنامي. فحقيقة لست من مجموعة كينغ 100%، لأن أبي من مجموعة كينغ وأمي من مجموعة عرقية أخرى، ولكن منذ كنت صغيرة لم أتحدث بلغة أمي، فلذلك أستطيع أن أتحدث بلغة فيتنامية 100%. هناك سؤال: هل تشبه لغة الفيتنامية أي لغة أخرى؟ حقيقة حتى الآن لا أجد أي لغة تشبه لغة الفيتنامية، ولكن يمكنني أن أقول أن اللغة الفيتنامية تأثرت من اللغة الصينية كثيرا. لماذا؟ لأن من بداية التاريخ الميلادي حتى القرن العاشر ميلادي كانت فيتنام تحت السيطرة الصينية، فطول هذه الفترة حوالي 1000 سنة تحت السيطرة الصينية تأثرت اللغة الفيتنامية من اللغة الصينية كثيرا. مثلا حتى الآن هناك حوالي 50% من مفردات الفيتنامية أصلها من اللغة الصينية القديمة. وأيضا خلال تلك الفترة كان يستخدم الفيتناميون الكتابة الصينية لتسجيل الأوراق، ولكن كانت هناك مشكلة أن الكتابة الصينية القديمة لم تستطيع تسجيل اللغة الفيتنامية بطريقة صحيحة، لم تستطيع أن تعبر معاني كلمات فيتنامية بدقة. فأيضا أهم شيء أنها ما زالت لغة الهوزة، فاستخدام لغة الهوزة قد يؤدي إلى إزالة الثقافة المحلية الأصلية، فلذلك كان علينا أن نخترع بكتابة خاصة للغة الفيتنامية. فبعد ذلك ولدت أول كتابة الفيتنامية تسمى كتابة نوم. نعم، نوم وليس النوم. منذ ذلك الوقت حتى القرن التاسع عشر كان يستخدم الفيتناميون هذه الكتابة الفيتنامية الجديدة في تسجيل النصوص وتأليف الشعر. على الرغم من وجود كتابة الفيتنامية، ولكن حقيقة هذا نظام الكتابة ليس من السهل تعلمها لجميع الناس، فلذلك كنا في حاجة إلى نظام الكتابة أخرى أبسط من ذلك. ثم في القرن الثامن عشر كان هناك مجموعة من مبشرين كاثوليك الأجانب مع مساعديهم الفيتناميين قاموا باختراع نظام كتابة جديدة للغة الفيتنامية على أساس الأحرف اللاتينية. طبعا كان في بداية للغرض تبشير الكاثوليك في فيتنام، إلى جانب الغزو الفرنسي لفيتنام في القرن التاسع عشر. فطلب المحتلون تطبيق نظام كتابة جديدة من أحرف اللاتينية بدلا من كتابة الصينية والكتابة الفيتنامية، من أجل محو الثقافة المحلية وتسهيل الحكم. ثم بعد انتصارنا على فرنسا وانسحابه من فيتنام أدركنا أن هذا النظام الكتابة الجديدة من أحرف اللاتينية مفيدة جدا في التعليم في فيتنام، لأنها جدا بسيطة وأسهل من الكتابات السابقة. فمنذ ذلك الوقت بدأ الفيتناميون يستخدمون الأحرف اللاتينية لتسجيل لغة الفيتنامية. إذا هل اللغة الفيتنامية صعبة لتعلمها؟ إجابتي هي لغة الفيتنامية سهلة وصعبة في نفس الوقت. سأشرح لكم لماذا. أولا، لماذا أقول أن اللغة الفيتنامية أسهل من اللغة العربية؟ لأن اللغة الفيتنامية هي لغة تركيب الكلمات لتكوين الجمل، لذلك تعتبر القواعد الفيتنامية أسهل من قواعد العربية كثيرا. مثلا ليس في اللغة الفيتنامية مؤنث ومذكر، فقط نستخدم كلمة هي أم هو لنضيف في جمل حتى يفهمون الآخر أن نتكلم عن مذكر أم مؤنث، أما لا نغير الكلمات نفسها. أيضا ليس لدينا في اللغة الفيتنامية فعل ماضي، فعل مضارع، فعل مستقبل. إذا كيف نعرف أن هذا الفعل حدث في أي وقت؟ نضيف فقط ظروف زمنية في جمل لتعبير ذلك. مثلا أقول أنني أذهب إلى الجامعة، سأقول tôi đi đến trường، أذهب إلى الجامعة. إذا أريد أن أقول أن ذهبت إلى الجامعة أمس، فأضيف فقط كلمة أمس في جملة tôi đi đến trường.
hôm qua يعني أمس. أما أريد أن أقول أن أذهب إلى الجامعة غدا سأقول أن tôi đi đến trường ngày mai يعني بكرة. لا نغير الفعل نفسها. الآن تجد أن القواعد الفيتنامية أسهل من القواعد العربية كثيرا صح؟ إذا ما هو الشيء الذي يجعل اللغة الفيتنامية صعبة بالنسبة للأجانب؟ أولا هو النطق. في فيتنام هناك بعض أصوات غير موجودة في اللغة الأخرى مثلا ن ن ونغ غ. نعم. والشيء الثاني يعتبر أصعب جزء في تعلم اللغة الفيتنامية هو النغمة. النغمة تمثل بعلامات نضعها فوق الكلمات مثل الحركات، ولكن هذه الحركات لا تغير نطق الكلمة بل تغير النغمة. عندما نغير النغمة فسنغير معنى الكلمة. مثلا انظروا إلى هذه الكلمات الستة، قد تجد أن هذه الكلمات متشابهة فلا اختلاف لها صح؟ نعم لنرى. بالنسبة للكلمة الأولى لا نضع شيئا فوقه، لا علم فوقه، فلذلك النغمة ستكون أفقية يعني نقول با فهذه الكلمة بمعنى الأب. بالنسبة للكلمة الثانية سنضع عليه علامة مثل الفتحة، ولكن الفتحة يميل إلى تحت قليلا، فلذلك النغمة أيضا هابطة إلى تحت قليلا با فهذه الكلمة بمعنى جدة. والكلمة الثالثة نضع فوقه الفتحة ولكن يميل إلى الفوق قليلا، فلذلك النغمة أيضا ترفع إلى الفوق قليلا با فهذه الكلمة بمعنى أخت كبير للأم. بالنسبة للكلمة الرابعة سنضع الدم عليها، فلذلك النغمة سترفع قليلا وتنزل فورا فهذه الكلمة بمعنى الطعام المسموم لقتل الحيوانات. لا أعرف كلمة باللغة العربية. بالنسبة للكلمة الخامسة سنضيف العلامة مثل الموجة عليها، فالنغمة ستنزل قليلا وترفع فورا، تنزل وترفع فورا بقى فهذه الكلمة بمعنى بقايا الفواكه بعد تصريفها. فآخر كلمة سنضع النقطة صغيرة تحتها، فهذه الكلمة سننطقها ثقيلا بعد شوي فهذه الكلمة بمعنى التأسف. نعم أعرف أن هذا شيء جدا متعب وصعب بالنسبة للأجانب لأنكم لا تستطيعون تمييز بين هذه النغمات يعني بالنسبة لكم كلها متشابهة لا فرق بينها، ولكن هذا الشيء يجعل اللغة الفيتنامية مثل صوت الطيور والغناء. هذا ما سمعت من أصدقائي حينما يتكلمون عن اللغة الفيتنامية. مع ذلك بين اللغة الفيتنامية واللغة العربية هناك الكثير من الأشياء يعني متشابهة، مثلا في وصف الأشياء أو التشبيه أو الاستعارة. هذا الشيء يسهلني كثيرا في تعلم اللغة العربية، فهذه الأشياء تجعل اللغة الفيتنامية صعبة وسهلة في نفس الوقت. أأمل أن هذه المعلومات لا تخيفك ولا تحبطك من تعلم اللغة الفيتنامية. فإذا ما زلتم تهتمون بتعلم اللغة الفيتنامية فإن شاء الله في المستقبل سأقوم بعمل فيديوهات لتعليم اللغة الفيتنامية. فشكرا جزيلا على مشاهدة الفيديو. إلى اللقاء في فيديوهات أخرى فسأقدم لكم المزيد عن دولة فيتنام وحياتي في فيتنام. شكرا ومع السلامة. Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Love you.